بسم الله الرحمن الرحيم. روزا رکھنے کی نیت. وبصوم غد نويت من شهر رمضان. وبصوم غد نويت من شهر رمضان. وبصوم غد نويت من شهر رمضان. افطار کی دعا. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت.